بعد بحث دقيق في قضية الحمامة، تم القبض على مرتكبي الجريمة، وهم جماعة مدسوسين من أجل زعزعة الاستقرار والقضاء على حكم السيد الرئيس مرسي. فتم القبض عليهم بحوزتهم أسلحة بيضاء وأسلحة نارية، وتم القبض على الملثم الذي كان يجهز لعملية كبيرة لاستيلاء على الحكم. وشكر خاص لسيادة الرئيس ووزير الداخلية على الجهود التي فعلها في الجريمة الحمامة والقبض عليها والاعتراف بعد الضغط على زوجة الحمام وضغطها عليها، أجبروا الحمامة على الاعتراف، وتم القبض على مرتكب الجريمة والباقون في القفص. شكرا. اعترف يا فرج، اعترف. مين اللي وزاك واداك الكاميرا؟ يا فرج، اعترفي يا حمامة يا كلبة، اعترفي. مين؟ طيب، عصافير. طيب. وبعد بحث دقيق في قضية الحمامة، تم القبض على مرتكبي الجريمة وهم شوية عصافير، والآن في القفص يتم محاكمتهم. مع خالص الشكر للسيد الرئيس محمد مرسي.